يقال لهذا الإنسان الذي يقول ما الدليل أن الله موجود؟ نقول ما الدليل أنت من الذي أوجدك؟ الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الله العزيز أنزل علينا كتابا عزيزا وإنه لكتاب عزيز. الدليل على الله تبارك وتعالى يجري الشمس كما قال إبراهيم إن الله يأتي بالشمس من المشرق يأتي بها من المغرب. خلقنا ليرحمنا ليسعدنا في الدنيا والآخرة. كلام النبي صلى الله عليه وسلم هو الحق الذي ليس بعده باطل. طيب ما هو الدليل على أن الله سبحانه وتعالى خلق هذا؟ الله هو الذي قال لنا. كل شيء ربينا عليه كأطفال مسلمين مبني على مسلمتين أساسيات. الأولى أن الله موجود، والثانية أن القرآن كتاب من عند الله. ابتدأت حياتنا بتقبل هاي المسلمات على أنها حقيقة مطلقة من دون أي شك. لكني بيوم من الأيام قلت استغفر الله، ولكن كيف عرفوا أن الله عن جد موجود وأنه هو كتب القرآن؟ وبما أنه الكل مآمن حوالي من دون أي شك، على ما يبدو الأدلة كتيرة وواضحة، فدورت لأعرف شو هي هاي الأدلة، والنتيجة هي حلقتنا اليوم. خلونا نبلش. الرواية بتقول إنه بالبداية كان في كيان اسمه الله، والله كان لوحده ما معه أي شيء أبدا. كان الله ولم يكن شيء غيره، وكان عرشه على الماء. الغريب إنه كل هاي الأشياء بتتطلب وجود كون، لكن كانت موجودة ما وراء الكون وما بعد الكون ببعد ليس كمثله شيء، في كرسي وفي مياه وما في مشكلة. ولكن من بعدها الله قرر يخلق الكون في 6 أيام. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. وتوزيع أيام خلق الكون بنلاقيه بالآيات اللي بتقول أن الله خلق الأرض وقدر أقواتها في 4 أيام ثم استوى إلى السماء فقضاهن 7 سماوات في يومين. فالله صرف 4 أيام لخلق الأرض فقط، الأرض اللي ما بتساوي ذرة غبار بالنسبة لحجم الكون، وبيومين فقط خلق بقية الكون العملاق. اللي شايف مشكلة بهذا الكلام، المشكلة تعود لأن كاتب القرآن ما كان عنده أي فكرة شو شكل الكون الحقيقي أو شو حجم الكون الحقيقي. قال الله عز وجل الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن. يخبر هنا أنه خلق 7 سماوات وخلق 7 أراضي، وما بين كل سماء وسماء قرابة مسيرة 500 عام. 7 الأراضين كلها معمورة، لها من يسكنها لها من يعمرها والله أعلم بحالهم. من بعدها خلق البشر معه بالجنة وكان يتواصل معهم بطريقة مباشرة، فقرر ينزلهم على الأرض ويتواصل معهم بطريقة غير مباشرة. الطريقة هي ما يسمى بالوحي، اللي يبدو على أنه شيء جميل، ولكن حقيقة الوحي هو أنه تجربة شخصية لصاحبه ولأي حدا آخر، هو قيل عن قال. هذا هو الوحي. فلذلك فشل الموضوع مو مرة أو مرتين، مرارا وتكرارا. والملفت للنظر أنه كل هي المحاولات كانت بهي المنطقة الجغرافية فقط. فبيوم من الأيام الله قرر يختم كل هي المحاولات الفاشلة بالتواصل اللي تسببت بحروب وقتل لكتير أبرياء من دون أي سبب، قرر يختمها بمحاولة نهائية ختامية لا يمكن الشك فيها أبدا. فأرسل ملاكا من 7 سماء. شغلتين ما بنعرف شو معناهم، معنا أي تجربة لهم بالواقع تبعنا، الملائكة والسماوات ال7. أرسل الملاك لرجل يجلس في غار لوحده يدعى محمد وأعطاه الوحي، الشغلة نفسها اللي أثبتت فشلها مرارا وتكرارا سابقا. الوحي اللي هو تجربة شخصية لمحمد فقط وغير قادر على إثبات صحتها أو مصدرها للناس اللي عاشت معه بزمانه، مجبورين ياخذوها بالإيمان وبالقيل عن قال. وأيضا لا يمكن إثبات صحتها بالمستقبل لناس مثلنا، كمان مجبورين ناخذها بالإيمان والقيل عن قال. واستمر محمد باستقبال الوحي بفترة حياته على يد الملاك المخفي اللي بيجيبها من عند الإله المخفي، الإله اللي عم يبدو بيتكلم اللغة العربية وعنده أكسنت، بيحكي بلهجة أهل قريش، اللهجة اللي حتصير منقرضة مستقبلا وغير مستخدمة وغير مفهومة حتى. هيك الله قرر يرسل آخر رسالة الخاتمة وأهم رسالة للبشرية قبل ما يسكر باب التواصل ويختفي إلى الأبد. المشاكل بلشت بالساعات الأخيرة من حياة محمد وهو على فراش الموت، لما قال لهم بالرواية الشهيرة اسمحوا لي اكتب لكم كتابا لن تضلوا من بعده أبدا. فاختلفوا الصحابة يسمحوا لمحمد يكتب أو ما يكتب هذا الكتاب. الصحابة اللي يفترض أنه هن بيعرفوا أنه لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى،
يفترض أنهم آمنين بهذا الشيء. الاختلاف في عصر النبوة كان كثير جدا، كانوا يختلفون فيما بينهم، اختلاف الصحابة بعضهم مع بعض، اختلاف الصحابة مع الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وده برضو كان كثير. واحد يقول لك بيختلفوا مع النبي، أيوة اختلفوا مع النبي. زي إيه؟ عايزين أمثلة نوضحها، لأن دايما الأمثلة بتوضح. كثيرة جدا جدا. يعني من الأمور التي اختلفوا فيها عند النبي صلى الله عليه وسلم، مثلا عند موته قبل الموت قال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. ولكن وطبعا كما هو معروف منعوه يكتب هذا الكتاب. ولو أجابوا النبي صلى الله عليه وسلم لعشنا في رغد من العيش، لكنهم اختلفوا عند النبي صلى الله عليه وسلم. سبب الاختلاف كان ايه؟ ما هو يعني ليه حدث هذا الاختلاف؟ أنا أقول لحضرتك، سيدنا عمر ومن معه قالوا يعني يا رسول الله حسبنا كتاب الله. يعني هو اجتهد وقال حسبنا كتاب الله، احنا معنا كتاب الله، ما وجدنا فيه من حلال احللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه وخلاص. ما تتعبش نفسك. واتهموه بالتخريف، حتى ان سيدنا عمر قال ان الرسول يهجر، يعني خلاص غلبه الوجع وخلاص، يعني ده ما ينفعش يكتب ولا ينفع وكده. والصحابه كان فلما راى النبي صلى الله عليه وسلم هذا الاختلاف قال اخرجوا عني، اخرجوا يعني اطلعوا بره، ما ينفعش. واللحظه اللي مات فيها قبل ما يغسلوه او يصلوا عليه طلعوا يتخانقوا على الخلافة، من هم الأمراء ومن هم الوزراء، وكلهم اختلف بين بعضه. ومع الأيام صارت حروب بين جيوش مسلمين ضد مسلمين بقيادة مبشرين بالجنة ضد مبشرين بالجنة، بالآلاف عم يذبحوا بعض. وهدول الناس اللي يفترض أنه نحن اليوم ناخذ منهم النسخة الصحيحة عن ما هو الإسلام وما هي الشريعة. وبعد ما يقارب 24 سنة من الصراعات، حتى اللي انتصروا ما عرفوا يتفقوا شو لازم يكون القرآن أو شو هو القرآن لما حاولوا يجمعوه. لهيك كان عندنا مصاحف كتيرة مختلفة، وعثمان حرقهم كلهم وجاب النسخة المفضلة تبعه اللي هي نسخة حفصة أو نسخة أبو بكر، اللي هي كانت سبب الخلاف. ومنشوف هذا الخلاف سببه لما بنقرأ القرآن نفسه. على سبيل المثال أخي المسلم، بمئات المرات اللي قريت فيها سورة الفاتحة أثناء الصلاة، شي مرة سألت نفسك كيف ممكن هي الصورة بهي الصياغة تكون مكتوبة على يد الله نفسه؟ لا يمكن يكون الله عم يحكي مع نفسه لنفسه بهي الطريقة، في شيء غلط فيها. الحمد لله رب العالمين، من أنه حمد نفسه عز وجل لأنه رب العالمين. شي مرة سألت نفسك ليش موجود ناسخ ومنسوخ؟ وشو هو أصلا الناسخ والمنسوخ؟ أو كيف فيني أعرف شو هو الناسخ والمنسوخ من دون الخروج لكتب خارج القرآن؟ لا يمكن. المقصود هنا منسوخة أي مزالة، إما أن يزال حكمها وإما أن يزال رسمها، وإما أن يزال حكمها ورسمها الآية. وهذه فيها كتب يعني في هذا الموضوع في الناسخ والمنسوخ. كما قالت عائشة رضي الله عنها كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات يحرمنه ثم نسخن ب5 وهن مما يقرأ في القرآن. فال10 نسخت حكما ورسما ما هي موجودة في القرآن، وال5 نسخت رسما لكن بقيت حكما. شي مرة سألت نفسك كيف فيني فرق أي سورة مكية وأي سورة مدنية اللي لليوم في اختلافات عليهم والحق معهم، لأنه فعلا غير واضح هذا الشيء. مو غريب إنه إذا سألنا كيف خلق الله الكون ما منلاقي الإجابة بمكان واحد بشكل واضح ومرتب بالقرآن، وإنما منلاقي آيات مبعثرة بصور مختلفة بشكل غير مفهوم وغير واضح. أو إخوتي المسلمين، شي مرة سألتوا نفسكم ليش بسورة البقرة منلاقي الآية اللي بتقول وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف؟ آية بسورة البقرة تتكلم عن النساء وعن الزواج والطلاق، مع أن القرآن نفسه فيه صورة خاصة اسمها سورة النساء وصورة خاصة اسمها سورة الطلاق. لكن موضوع زواج وطلاق للنساء منلاقيه بسورة البقرة، ومو مرة واحدة ومرتين، موضوع بتكرر كتير بالقرآن. ليش موجود هذا الشيء؟ مو غريب أن القرآن مليء بالروايات والآيات المكررة مرارا وتكرارا بنفس الطريقة بأماكن مختلفة ومن دون أي فائدة. مو غريب أن القرآن مليء بالآيات والروايات والشخصيات والأحكام المبهمة يلي لا يمكن فهمها أبدا إلا لنخرج خارج القرآن ونقرأ كتب متعارضة ومتضاربة تسمى كتب التفسير، وهي صناعة بشرية. بدنا نقرأ كتب صناعة بشرية لنفهم كتاب الله المبين. هي الاختلافات والتناقضات عاملة انقسام بالعالم الإسلامي. الموضوع ليس فقط شيعة وسنة، الشيعة والسنة نفسهم مقسومين لفرق تانية ما بيتفقوا مع بعضهم، وهي الفرق مقسومين لفرق تانية ما بيتفقوا مع بعضهم وإلى ذلك، وكلهم مفكر حاله هو اللي صح والباقي على ضلالة، كلهم فكر حاله حيروح على الجنة والباقي على النار. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة،
وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. فحسيت إنه في شيء غلط بتقبلي لهي الرواية الخارقة للطبيعة اللي فيها مخلوقات ومواقف خارقة للطبيعة تبدو على أنها خرافية حتى، فقط بناء على روايات تاريخية قيل عن قال ومختلفة ومتضاربة بين بعضها. ولكني ما عرفت وين هي المشكلة، خاصة أن المجتمع اللي حوالي كله مآمن بهي الرواية، وعما يبدو أهلي وأجدادهم من قبلهم تاريخيا كلهم مآمنين فيها. مو معقول يكونوا كلهم غلط. لحتى بلشت فكر بالموضوع بطريقة جديدة، الشيء اللي ساعدني أعرف وين هي المشكلة. خلوني أحكي لكم رواية بعيداً عن الدين والعادات والتقديس الأعمى لشخص اسمه خالد. خالد ادعى أنه هو كان جالس لوحده بغرفة ونزل عليه إيليان من السماء، كائن فضائي، وعطاه رسالة لإنقاذ البشرية. الطريقة اللي تواصل معه الإيليان هو غير قادر على إثباته للآخرين، فهي تجربة شخصية له فقط. حكى هي التجربة الشخصية لصديق اسمه أحمد، وأحمد صدقه لأنه عادة خالد هو شخص صريح وما بيحب الكذب. أحمد إجا لعندي وحكى لي هاي القصة، قال لي في شخص بالمدينة المجاورة اسمه خالد بيتواصل مع المخلوقات الفضائية. سألت نفسي بوقتها، هل أنا مستعد صدق هذا الادعاء؟ الإجابة بكل بساطة اللي أعتقد الكل بيتفق معي فيها، لا. ما فيني صدق تجربة شخصية لشخص ما حاكيها لشخص آخر فيها ادعاءات عظيمة، لأنه هذا الشيء بيستوجب أدلة عظيمة، فما فيني صدقها من غير الحكمة ومن غير مبرر منطقيا التصديق بهذا الشيء. فهون حسيت حالي بموقف غريب. كيف أنا مستعد أرفض رواية تجربة شخصية لشخص عايش معنا بوقتنا الحالي، فيني روح أتعرف عليه وأحكي معه؟ رواية ما عليها أي اختلافات، رواية بنفس الوقت فيها ادعاءات طبيعية ليست خارقة للطبيعة، لأنه الالينز بالنهاية هن كائنات حية بمجموعة شمسية تانية، يعني عنا مثال لهم بالواقع تبعنا. نحن كائنات حية على كوكب بمجموعة شمسية، الكون فيه مليارات مجموعات شمسية الأخرى، فهي أشياء ممكنة الوجود ليست خارقة للطبيعة. ولكني رفضت هي الرواية لأن التجربة الشخصية تبع خالد اللي حكاها لأحمد هي مو دليل كافي لهي الرواية، لأن هي الرواية تتطلب أدلة أقوى. ولكني بنفس الوقت ما عندي أي مشكلة اتقبل رواية تجربة شخصية لشخص عاش ومات من 1500 سنة. الرواية انتقلت بالقيل عن قال وما حدا اتفق عليها واختلفوا شو هي الرواية لوقتنا الحالي. وبنفس الوقت الرواية تتضمن مخلوقات ومواقف سحرية خرافية خارقة للطبيعة ما عنا أي مثال لها بالواقع تبعنا. وإن المفترض أني أنا أصدق مو بس أنه هي رواية ممكنة أو قد تكون حقيقية، لا، حقيقة مطلقة لا يوجد أي شك فيها. ولازم أكون سعيد أني أنا ربيت على الرواية الوحيدة الصحيحة بالدين الوحيد الصحيح، وأهلي كانوا متبعين الفرقة الوحيدة الصحيحة لهذا الدين. الموضوع غريب جدا، كأنه رواية التجربة الشخصية تبع خالد اللي لقيناها لا تصدق وغير منطقية، لو أضفنا عليها ادعاء أعظم، ولو رجعناها 1500 سنة لورا لناس ماتت ما فينا نتواصل معهم، ولو أضفنا عليها القيل عن قال واختلاف الناس، ولو أضفنا مخلوقات ومواقف خارقة للطبيعة، فجأة بتتحول لرواية يمكن تصديقها ومنطقية، ومو بس هيك، حقيقة مطلقة. ومجتمعنا اللي ربيانين فيه ما حدا عنده أي مشكلة لو رفضنا رواية خالد، بالعكس بيقولوا موقف صحيح، هي الرواية لا يجب تصديق بها. ولكن بيجن جنونهم لو رفضنا الرواية الإسلامية اللي مبنية على ادعاءات أعظم من دون أي أدلة. ومو بس هيك، على ما يبدو إله الكون كلي الحكمة بينزعج وبيحرقنا بنار أزلية إذا ما تقبلنا هي الادعاءات العظيمة بشكل أعمى بناء على روايات تاريخية قيل عن قال. الموضوع فعلا كان استيعاب غريب بالنسبة لي، لأنه واضح أنه في شيء غلط، وحبيت أعرف وين هي المشكلة. ليش أنا واللي حوالي الناس وتاريخيا مآمنين بهاي الأمور، وليش في ناس مآمنة بنسخ مختلفة عن هاي الأمور لكن بنفس الطريقة؟ لحتى وأخيرا وصلت للإجابة اللي كانت كتير بسيطة ولكن مو واضحة. السبب الوحيد لرفضي لرواية خالد اللي ادعى أنه بتواصل مع aliens وتقبلي لرواية محمد اللي ادعى أنه بتواصل مع ملائكة هو التلقين. الفرق أني أنا ما ربيت وتلقنت من صغري أنه رواية خالد هي حقيقة مطلقة، ولكني ربيت وتلقنت من صغري أنه رواية محمد هي حقيقة مطلقة. هذا هو الفرق بس، التلقين. شو هو التلقين؟ التلقين هو أداة رخيصة وسهلة وفعالة لنتحكم بعقول الناس بشكل سهل ونقنع الناس بأشياء خرافية سحرية لا يمكن يتقبلوها بظروف طبيعية، يعني إذا كانوا بالغين بالعمر أو راشدين،
ولكن طالما علمناهم إياها من الصغر، لقناهم إياها، بيكبروا ما عندهم أي مشكلة بتقبل هي الروايات. ممكن حدا من الإخوة المسلمين يقول يا قصي أنا معك، نحن تلقنا الإسلام من صغرنا، ولكني أنا اليوم مالي مسلم بالتلقين، أنا تعلمت واعتنقت هذا الدين عن فهم. حابب أقول لك عزيزي هذا الكلام هو واحدة من أعراض التلقين. لأقلك ليش بمثال واضح. اليوم أخي المسلم أنت بتشوف أنه المسيحي باني خرافة أنه مآمن بثالث ثلاث، آمن بإله له 3 شخصيات، والمسيحي بنفس الوقت شايف أنه أنت مآمن بخرافة لما بتقول أن الرسول ركب على حصان مجنح وطلع ل7 سماء. هي أشياء بدينكم أنتوا الاثنين ما بتتفقوا مع بعضها، أنت بتشوفها خرافة عنده وهو بيشوفها خرافة عندك. لكن شو في أشياء أنتوا بتتفقوا فيها بنفس الوقت هي بينطبق عليها مواصفات الخرافة. مفهوم أن الله خلق الكون في 6 أيام، ما عندكم اختلاف بالموضوع. مفهوم أن الله أمر نوح يجيب سفينة ويحط عليها 2 من الحيوانات لحتى ينقذهم من الغرق، لأن الله غرق الأرض وموت كل شيء ورجعوا هدول أنقذوا نوح. هي خرافة، هي حرفيا بيطبق عليها مواصفات الخرافة، ولكن لأنها موافقة بين دينك وأديان أخرى ما بتتناظروا فيها، ما بتختلفوا عليها، لأنه موجودة عند الكل. شوف قوة التلقين كيف بيشتغل. لو نرجع بالزمن 1500 سنة ومحمد بيتبنى أسطورة إضافية من أساطير الأولين اللي هي أن الله ثالث ثلاث. اليوم أخي المسلم أنت كنت ضفت هي الرواية على قائمة الأشياء اللي بنتفق معها مع الأديان الأخرى، وما كان في أي مشكلة أو مناظرات أو اختلافات بين المسلمين والمسيحية عن مفهوم الله وأنه ثالث ثلاث. هي قوة التلقين. الحقيقة كان فيني أتبنى مثال أقصى لسه. لو محمد من 1500 سنة تبنى إله اسمه كافال، وهذا كافال بينزل بحصان مجنح بيعطيه الوحي يوميا، اليوم الدعاة على الفيسبوك ويوتيوب كانوا عم يدافعوا عن نفس الإله وعن نفس هذا الحصان المجنح. ولكن حبيت خفف المثال شوي بس مو أكتر. التلقين آلة قوية جدا ورخيصة وفعالة، وهي سبب أن الناس تاريخيا اللي بنقرأ عنهم اللي عاشوا أديان وآمنوا فيها أطول من عمر أدياننا الحالية، آمنوا بأشياء نحن اليوم نعرف أنه هي خرافة مثل الأديان اليونانية أو الأديان المصرية، ولكن اللي ما عم نعرف نعمله هو أنه نفتح عيننا شوي ونشوف كيف نحن حايمين بنفس الدائرة التاريخية، بنفس الأداة اللي اسمها التلقين، على نفس الخرافات اللي عاشت عليها أجدادنا، لكن بأسماء وألوان مختلفة. كل هذا الشيء برعاية التلقين. حتى اللي عم بيقول هلأ هو عم بتابعني، هذا الإنسان شو إحنا عنا إعجاز علمي، إعجاز رقمي، إعجاز حسابي والمعجزات. بنصحكم نشوفوا الفيديوهات اللي عملتها عن هذا الموضوع، وحابب كرر وأقول كل هذا الشيء عم يصير برعاية التلقين. من بعد رحلة طويلة مع الموضوع وصلت لاستيعاب إنه الدين اللي أنا تلقنته وربيت عليه من صغري هو صناعة بشرية، خرافة من خرافات البشر، ما في أي شيء جديد. والشيء اللي ريحني باستيعاب هذا الموضوع هو لو كان في إله فعلا كلي المواصفات وكلي المعرفة، هذا الإله بيعرف إنه البشر بيخترعوا خرافات وبيآمنوا فيها وهي خرافات خاطئة غير صحيحة. فبما أنه بيعرف هذا الشيء لا يمكن يرسل رسالته المميزة الخاصة الجديدة بطريقة تنطبق تماما مع خرافات البشر اللي عادة هن بيصنعوها وبيآمنوا فيها. لا يمكن يعمل هذا الشيء. مو بس هيك، لو كان هذا الإله فعلا موجود ومهتم بالتواصل معنا لا يمكن يرضى بالتلقين على إنه يكون واحدة من أهم أدوات نشر دينه. لا يمكن، لأن التلقين أداة رخيصة واستخدامها بيوضح ضعف حجة وموقف صاحبها. والحقيقة بهديك الفترة فتت بمرحلة غضب على هذا الإله، وحسيت أنه كان لازم يرتقي عن هي الأمور اللي استخدموها البشر عن جهل، اللي هي الخرافات والتلقين، أشياء البشر استخدموا. ليش هو مرتقى عن هذا الموضوع؟ بعدين شفت أني أنا غاضب على شيء. كيف أنا بدي أغضب من كيان مواصفاته بتنطبق على مواصفات الشيء غير الموجود تماما، لكن له اسم فقط. الشيء غير موجود عطيناه اسم خارج الواقع، لا يمكن التواصل معه، ما بيتكلم، ما بيتنفس، ما بيتحرك، ما في أي شيء، كأنه غير موجود. فشعرت أنه هذا الكيان يمكن يكون قسم من هاي الخرافة، فما لازم أكون غاضب منه. فقررت صب غضبي على محمد وعلى الصحابة والناس اللي لنا هذا الدين، هن اللي كذبوا علي وعملوا وساووا. ولكني مع الأيام شفت أنه هي الجماعة ماتت تاريخيا وما بيعرفوني ولا تعرفوا علي، فالموضوع مو لهم بيرجع. فهون صبيت غضبي على أهلي. حسيت أنه أهلي هن السبب، هن يلقنوني هاي المواضيع وأنا ضحية التلقين تبعهم. لحتى كبرت شوي وفكرت منيح واستوعبت أنه أهلي مو هن السبب، أهلي ما كذبوا علي، أهلي هن ضحية نفس الجريمة اللي أنا ضحية فيها، التلقين. هن تلقنوا من أهلهم، أهلهم تلقنوا منهم. وإذا بنرجع بما فيه الكفاية تاريخيا،
نصل لأول جماعة أو أول فرقة يلي تقبلوا الإسلام من دون تلقين. منلاقي حالنا بالفترة الزمنية يلي فعلا ابتدأ الإسلام ينتشر فيها لما محمد نجح بالسيطرة على الجزيرة العربية بقوة السيف والسلاح، والناس بلشت تدخل دين محمد أفواجا. ما في شيء اسمه حدا يدخل دين أو يخرج من دين بالأفواج، في شيء غلط. ترك أو اعتناق الأديان هي مرحلة روحية صعبة وطويلة للناس. لما حدا بيدخل أفواجا أو بيخرج أفواجا معناها في مشكلة، والمشكلة موجودة بالقرآن. سورة انتصار محمد اللي بتقول: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. كيف دخلت الناس في دين الله أفواجا؟ بالإقناع والحجة والبيان والرد على الشبهات والإعجاز العلمي والرقمي؟ لا، نصر الله والفتح بالسيف. الناس دخلت الدين بعد الفتح والسيف. كل جيل اجى من بعدهم تلقن الإسلام على أنه حقيقة. التلقين ابتدأ من هداك الجيل لوقتنا الحالي، لحد أهلي اللي علموني بالتلقين الشيء اللي تعلموه من أهلهم بالتلقين، والموضوع طبعا رح يستمر بالمستقبل. من هديك اللحظة لوقتنا الحالي وهو التلقين شغال. وهون وأخيرا استوعبت وين المشكلة، وعرفت أنا ليش اليوم مستعد أتقبل ادعاءات عظيمة من دون أي أدلة بناء على روايات تاريخية فقط قيل عن قال. عرفت شو هي الإجابة: التلقين. بالنهاية أنا اليوم شخص غير مقتنع بوجود إله أو آلهة، ولكني مستعد غير رأيي بحال ثبت دليل على وجود إله أو آلهة. الشيء اللي أنا مقتنع فيه أنه إله الإسلام هو رواية خرافية، إله صناعة بشرية اللي قاعد على عرش حاملينه ملائكة فوق 7 سماوات، أشياء بتنطبق على مواصفات الخرافات اللي آمنوا فيها أجدادنا، بتواصل عن طريق الخرافة، وما عنده مشكلة ينشر أفكاره بالقتل والترهيب والدم، ومن بعدها بالتلقين، أداة رخيصة هو يجب أن يرتقي أن يستخدمها. هذا الإله حسب هاي المواصفات هو إله غير ممكن الوجود. وحتى وإن كان فعلا موجود، حتى إذا أنا اليوم متت وطلع هو اللي فعلا خالق الكون، بتضل مشكلة من عنده مو من عندي، لأنه يفترض أنه هذا الإله هو نفسه اللي عطانا العقل والمنطق اللي بيخلينا نرفض روايات مثل رواية خالد اللي هي ليست خارقة للطبيعة وما فيها أدلة ساحقة، وبنفس الوقت بيجبرنا نتقبل رواية خرافية أكثر وفيها ادعاءات أعظم من دون أي دليل، والأدلة اللي عليها هي بس روائية، روايات تاريخية. مرة تانية بتكون مشكلة من عنده إن كان فعلا موجود، ولكني على يقين أنه إله بهي المواصفات هو إله غير ممكن الوجود، وهو بكل بساطة نتاج أفكار بشرية عاشوا من 1500 سنة. فبنصحكم تفكروا بالموضوع أكثر، وبنصحكم ما تشاركوا هذا الفيديو إذا كنتوا عايشين بمجتمع إسلامي متعصب أو عائلة متعصبة. فيكم تعملوا لايك للفيديو لأنه ما حدا بيشوف اللايك، فيكم تعملوا تعليق باسم وهمي، ولكن المشاركة كونوا حذرين فيها، ومثل العادة حبوا بقلبكم بس فكروا بعقلكم. Peace.